يا عمري يا سند. وعليكم السلام ابو حسين. لك ليش تاخرت؟ ابو حسين ليش تاخرت؟ والله شغل بالنا عليك. يعطيك العافية. يعطيك العافية. الله ما يحرمنا من هالطلة ابو حسين، خلينا اياك ويطول بعمرك يا رب. الله يرزقك. ابو حسين ميتك جاهزة والاكل جاهز، عم نستناك، بس خلينا ناكل بلك. طلع سند لك، كان نايم ابو حسين والله العظيم سمع صوتك رقد. يا عمري. خليك جب. والله هي بطاطا مرتي. بطاطا ليش ما مسلوقة. اكلتوا طيب؟ ليش ما اكلتوا؟ عم نستناك، ما بنقدر ناكل بلاك. جوعانين، معلش طعميهم. ما بنقدر ناكل بلاك ابو حسين. ليش ما اكلتوا؟ ما باكل الا ما تيجي انت. يا عمري. سند عم يطالع. طلع المرة وحدة كبيرة. ان شاء الله خايك كني؟ ايه هي كبيرة، هي للكل، هي لكل البيت. جبت لك وحدة صغيرة، انت مدلل، انت صغيرة وانا كبيرة. هي قلنا كلياتنا اشي وانا. اسمعي، هي قلنا كلياتنا 1 2 3 4، انت ما 4 كاسات فيها. انت ما بتشرب، هي حصتك. هاي حبيبي. ركض ابو حسين كان نايم، ركض. هي لا لاني على فريز وموز ماله بتشردق من حامض. مو حامض فيها حموضة؟ ايه بابا خد. قالوا جبتي. شوكولا ورجي ابو حسين. ايه هي امبارحة في واحد قال لك جيب شوكولا لسند. بعطيها بصراحة. ابو حسين لاني امبارحة واحد قال لك جيب شوكولا لسند. والله جبت لها شوكولا لسند. الله يرزقك ابو حسين. وهي وقلك هلا اخذتي. هي الي ولك. وعايش وصيتيني؟ قلت لك اياها لونها زهرية. والله ما بدي. بابا ليه ما صرت؟ ايه جنب البطاطا. منيح ما نسيت. على القد والله على القد. كفو ابو حسين الله يرزقك. وهي روكي. ايه بابا. ايه عم بقول جايب، انا ما بعرف والله العظيم يعني. الله يرزقك. في وحدة ثانية. وهي يلا. بندورة خيار، المهم مرتي على السريع على السريع. فلست ابو حسين لحتى تجيد على البيت. شوف واحد ال message هاي يقولوا الله يرزقك يا. الحمد لله. مو اليوم عملنا اكلتنا وطبختنا؟ الحمد لله رب العالمين. مو كلياتنا بخير وصحتنا جيدة؟ الحمد لله. نحن ملكين. نشكر الله. نحن ملكين يعني. شو؟ ملكين. نحن اسعد الناس هلا. ايه. ما شاء الله. ملكية. احسن.